أينما كنتم أهلا ومرحبا بكم معنا في حلقة مباشرة من برنامجكم الأسبوعي إكسترا سبور. بهذا البرنامج مشاهدينا الكرام نستعرض وإياكم جديد الساحة الرياضية. بداية كالعادة نرحب بضيف البرنامج المعتاد المحلل والصحفي أحمد الإمام. أهلا بك أحمد. مشاهدينا الكرام في هذه الحلقة ستتابعون ويانا عدة مواضيع. الموضوع الأول سنسلط الضوء على مشاركة منتخبنا الوطني للمحليين في بطولة كأس إفريقيا للمحليين، أين تعادل بالأمس سلبا مع مضيفه منتخب جزر الرأس الأخضر. كذلك مشاركة منتخبنا الوطني للشباب في بطولة كوتيف للمرة السادسة على التوالي، وقرعة كأس العرب بطولة هذه الموسم بمسمى محمد السادس، والمشارك ممثل موريتانيا هو بطل الدوري نادي FC نواذيبو وطاعته القرعة مع نادي الجيش السوري. كذلك بعض الانتقالات وما يشاع عن اللاعبين الموريتانيين تحديدا بكاري جاي وآدم باء، كل هذا سنستعرضه وإياكم في هذه الحلقة من برنامجكم الأسبوعي المباشر إكسترا سبور. أحمد، نرحب بك من جديد. بداية نفتح ملف المنتخب الوطني للمحليين. مشاهدينا، منتخبنا الوطني للمحليين تعادل بالأمس كما قلنا سلبا في مباراة الذهاب ضد منتخب جزر الرأس الأخضر. صحيح النتيجة سلبية وفي انتظار مباراة العودة الثالث من الشهر المقبل هنا في ملعب شيخة والبيدية. أحمد، بداية مباراة الذهاب ضد جزر الرأس الأخضر في بداية المشوار إلى ياوندي 2020، باختصار شديد النتيجة سلبا. هل الأداء سلب برأيك، وما رأيك بالمباراة بصفة عامة؟ أهلا بك، أهلا مشاهدي برنامج إكسترا سبور. فيما يخص مباراة الأمس، المنتخب الوطني نجح في الخروج بتعادل سلبي خارج القواعد. الأهم في مباريات الذهاب والإياب ألا تخسر وألا تستقبل أهداف خارج ملعبك، هذا شيء مهم جدا في هذا المشوار الإفريقي، خاصة أن تصفيات أفريقيا للاعبين المحليين تلعب بالدوام بدورين، الدور الأول والدور الثاني، ومن خلال مباريات الذهاب والإياب تحسم الأمور تاريخيا من خلال هذه المشاركة، سواء كانت مشاركة 2012 الخروج أو 2013 العبور للنهائيات للمرة الأولى في جنوب أفريقيا في جوهانسبرغ. للمرة الثالثة كانت الخروج من الدور التمهيدي الثاني في أفريقيا للمحليين رواندا 2016 أو بوروندي 2016 2016 2018 التأهل للنهائيات الافريقيه في المغرب. اذا مشوار المنتخب على مر المشاركه في بطوله المحليين دائما يمر بهذا المنعرج، خاصه ان المباراه الاولى دائما تبدا في مرحله ما بعد انتهاء الدوري، أي صحيح. أن كل العناصر كانت في مرحلة توقف في الدوري، لم تستعد بعد سواء التدريبات مع أنديتها، ولذلك سيقل المخزون اللياقي. لكن مع المشوار يبدأ الأمر تصاعدي للاعبين، للتشكيلة يبدأ الأمر تصاعدي من مباراة إلى أخرى. شاهدنا مباراة المنتخب أمام السنغال في المباراة التحضيرية في الأراضي السنغالية، تعادل سلبي أمام منتخب السنغال بنفس التشكيلة، وهذا يحسب لباتي سال الاستقرار على التشكيلة من أهم عوامل كرة القدم من أجل تحقيق نتيجة مرضية. مباراة الأمس تعادل وفرص كثيرة ضاعت للمنتخب الوطني. المنتخب تقاسم السيطرة والاستحواذ مع صاحب الأرض وصاحب الضيافة، لكن النجاعة الهجومية غائبة عن المنتخب الوطني. سواء شاهدنا طريقة لعب المدرب باتي سال مصطفى سال عنه تشكيلة باتي سال هذه المجموعة بالدفاع مكون من الرباعي، وكذلك الوسط في الثلاثي تقي الله الدن العائد بعد مشوار طويل مع المنتخبات، كذلك لدينا في بالاي عبد الله جاي، وكذلك تجدي الهجوم عبارة عن الثلاثي بيجيلي وكذلك الطنجي ومحمد مبارك غوشي. بالفعل هذه المنظومة 11 لاعبا في تشكيلة باتي سال، هي أسماء يحسن لباتي سال اختيار هذه الأسماء، هي بأدوار تقريبا إذا شاهدنا محمد المبارك كجناح، محمد طنجي كجناح. أدوار الهجومية المطلوبة أكثر هي من الأدوار الدفاعية المعتادة في منتخب المحليين، سواء المنتخب الأول أو المنتخب المحليين. دائما الأطراف في عملية المنظومة لديهم دور كبير في عملية التغطية على الظهير، هذه لم نشاهدها مع باتي سال بالأمس. تحسب لباتي سال العملية المنظمة في منتصف الميدان بوجود حسن تجدي في منتصف الميدان أمام تقي الله الدنة، وأيضا بالاي الموجود في منتصف الميدان. سكران كظهير ممتاز، رشيد سيد أحمد قدم مستوى ممتاز، الحسن ومانغان كثنائي في الكرات الطويلة التي شاهدنا اعتماد منتخب رأس الأخضر على الكرات الطويلة، الاعتماد من خلالها سواء من خلال قلب مدافعي المنتخب الوطني من أجل بناء الكرات الطويلة، من خلال الفرص التي أتيحت لمنتخب رأس الأخضر في المباراة.
نفس الشيء عندما شاهدنا عملية تنويع اللعب من منتخب رأس الأخضر كانت على العملية على الظهير الأيمن، وهي أقوى منطقة موجودة في المنتخب الوطني. سكران محميد إلى جوار حسن سالم مدافع فريق الحرس الوطني من أقوى قلب دفاع إلى جوار سكران كظهير، وشاهدنا عملية دائما افتكاك الكرات. طريقة بناء اللعب المنتخب الوطني ربما اللمسة الأخيرة غابت، سواء نحن حمية أكثر من فرصة. سيدي تودا أعطى الإضافة في الشوط الثاني من خلال تحركاته، بيجلي أكثر من فرصة والآخر ضيع. لذلك أعتقد بأنها مباراة بالنسبة للمنتخب الوطني مباراة كبيرة جدا، يحسب له هذا التعادل السلبي رغم أنه كان بإمكانه أن يخرج بنقاط المباراة، أن يخرج على الأقل بتسجيل هدف في هذه المباراة والانتصار خارج القواعد. لكن المهمة لن تنتهي حتى لو تحقق الانتصار في رأس الأخضر، لم تنتهي الأمور قبل ملعب الشيخ أبويدية الذي سيكون مفصل في العبور لمواجهة منتخب مالي لقطع الشوط كبير نحو التأهل للدور الثاني. نعم بالفعل. هو أحمد مشاهدينا الكرام، منتخبنا فقط للتذكير وصل اليوم إلى العاصمة نواكشوط وسيباشر تدريباته التحضيرية لمباراة الإياب غدا بحول الله مساء في ملعب شيخ والبيدية. الآن مباراة الذهاب انتهت، تسليط الضوء كل الضوء والتركيز على مباراة الإياب كما قلنا السبت القادم بالتحديد. مصطفى الصلو ومساعده استاذ احمد التقدي، هذا الثنائي المحلي الى اي حد انت مقتنع؟ وخصوصا النقاد والاعلاميين كانوا يطالبون باعطاء الفرصه للمحليين المدربين. المدرب المحلي هو من يحتاج الى الفرصه بكل تاكيد، خاصه من عام 2014 تجربه 2014 باتريس نيفي التاهل، فشل مارتينز في 2016 اعاد التاهل 2018. إذا مشوار المدرب الأجنبي يحسب بأنه ناجح بنسبة 70% و 80% مع المنتخب الوطني. الفترة الأخيرة خاصة تاريخيا المدرب الأجنبي لم ينجح، لا شميت الألماني في الثمانينيات وفي التسعينيات، ولا أيضا التركي ولا الأرجنتيني المدربين الأجانب الذين قادوا المنتخب الوطني تاريخيا لم ينجحوا في قيادة المنتخب الموريتاني قبل المدرب باتريس نيفي الذي نجح من خلال 2013 التواجد في أفريقيا للمحليين، ثم بعد ذلك واصل مواطنه مارتينز مشوار التألق. الآن مع ثنائي مصطفى صل لاعبين لا يختلف اثنان عليهما أحمد، لكن ماذا عن قيمتهم الفنية كالتدريب على دكة البدلاء؟ هو المطلوب الآن من باتيسال هو تكميل مشوار موجود في الأصل. هذه التوليفة هي إنتاج البطولة المحلية، وإنتاج البطولة المحلية هو الموجود أصلا في المنتخب الأول. 8 أسماء كانت موجودة في بطولة الكان الأخيرة من ركائز التشكيلة الأساسية خرجت من الدوري: يحيى دلاهي، الحسن العيد، علي عبيد، بكار نداي، سليمان جالو، بسام، إسماعيل الجاكيتي. كل هذه الأسماء خرجت من البطولة الوطنية درجة أولى. إذا نفس المشوار الآن مع منتخب المحليين. باتيسال مطالب بماذا؟ بمطالب بالجرأة، مطالب بماذا؟ بل يكون على قدر التحدي من خلال بطولة المحليين، لأن هي الواجهة المنتخب الأول. وكل هذه الأسماء الآن في منتخب المحلي باستثناء حمية وبلاي موجودة في المنتخب الأول. لذلك هي الأسماء الأخرى من جانبها تقاتل الأسماء. المدرب يقاتل من أجل إثبات ذاته ومن أجل علو كعبه في قيادة المنتخبات الوطنية. نفس الشيء أو نفس المنوال يسير العناصر المحلية بدورها تسعى لماذا؟ لأصول المنتخب الأول. وهذه فرصة تاريخية لهذه الأسماء على أن تتواجد في المنتخب الأول. أسماء شابة، محسن موجود، حسن تقدي، حمية الطنجي لإثبات ذات على التشكيلة الأساسية وقدرته في قيادة المنتخب الأول. كل هذه الأمور متاحة الآن لهذه الأسماء المحلية، ومع ذلك سيكون البوابة إذا ما تأهلوا لبطولة المحليين للمرة الثالثة. بد مصطفى سال في اختبار سيكون صعب. ملعب شيخ أبويدية دائما مستند للمنتخبات الوطنية، العلامة الكاملة في مشوار المنتخب الأول على مستوى بطولة المحليين. المنتخب الأول في بطولة الكان سيبدأ من منتخب المحليين مشواره في السبت القادم. أملي فأن يكون باتيسال في يومه، أن تكون كل الأسماء الموجودة لديه على أمل أن تحقق التأهل للدور الثاني أو الدور الحاسم في مواجهة منتخب. نعم أحمد، بالحديث طبعا عن مباراة الإياب، شاهدت المباراة بالأمس والتشكيلة، ما هي ملاحظاتك على التشكيلة؟ هل أنت راضي وهل مطالب بالثبات عليها أم هناك تغييرات حسب مشاهدتك للمباراة؟ هو العمل بالنسبة لهذه التشكيلة من وجهة نظر ليست الأسماء، بل منذ فترة نحن الأسماء الموجودة أنت تلعب كمجموعة، تلعب ككتلة. لذلك العمل الجماعي الكل يكون يساند البعض، الظهير يساند الجناح بدوره يلعب دور التغطية على الظهير، قلب الدفاع الدور مع الارتكاز يلعب دور قلب دفاع. وكل هذه المنظومة المتكاملة هي من تصنع الحدث في المشوار في كرة القدم الحديثة. وأيضا المنتخبات الإفريقية المتطورة، عندما نشاهد الفترة الأخيرة هذه المنتخبات نرى تغير في طريقة الاعتماد على النجم.
حتى منتخب الكاميرون الحالي عندما شاهدنا منتخبات كبيرة في أفريقيا لم نشاهد المنتخبات المعهودة التي تمتلك نجم. نعم الجزائر حققت، لكن حققت بأسماء مغمورة حتى لم تكن على غرار محرز موجود كاسم على الكرة العالمية، لكن هناك بعض الأسماء التي تألقت كانت خارج التغطية، كانت خارج الإعلام، كانت خارج التغطية. نفس الشيء عندما شاهدنا توليفة منتخب الكاميرون، هي أسماء أخرى شابة ظهرت في هذه البطولة كأس أفريقيا الأخيرة. لذلك كرة القدم صارت متغيرة، صارت من يمتلك الاجتهاد، من يمتلك المثابرة، من يمتلك العزيمة، من هو جاهز لتقديم الإضافة، من يقاتل ويكافح من أجل تحقيق الهدف ويرسم الهدف بطريقة سليمة سيصل في الأخير. فعلا أحمد، تمنياتنا مشاهدينا الكرام بكامل التوفيق لمنتخبنا الوطني المحلي الذي قلنا بأنه سيواجه في الثالث من هذا الشهر، من الشهر المقبل، منتخب جزر الرأس الأخضر في مباراة الإياب. مباراة الذهاب انتهت كما قلنا بتعادل سلبي. أبناء مصطفى سالم مطالبون بتحقيق الفوز والعبور إلى المرحلة الثانية من تصفيات كأس إفريقيا للمحليين والتي ستنظم في الكاميرون 2020. كل التوفيق لعناصر المنتخب الوطني المحليين. الموضوع الثاني معنا في هذه الحلقة مشاهدينا الكرام هو مشاركة منتخبنا الوطني للشباب في بطولة كوتيف للمرة السادسة على التوالي. اليوم وصل منتخبنا الوطني لمدينة فالنسيا استعدادا لانطلاق هذه المشاركة الودية طبعا، والتي ستكون مشاركة منتخبنا الوطني مباراته الأولى ستكون غدا أمام منتخب البحرين. هو في مجموعة تضم إلى جانب البحرين الأرجنتين وإسبانيا وروسيا. مباراة أكيد مجموعة قوية، والمدرب هو المالي بايبا أحمد. بايبا من جديد وأشبال بايبا في مسابقة كوتيف، وكوتيف التي انطلق منها جل عناصر المنتخب الوطني حول إلى الاحتراف. من بوابة الاحتراف هي بوابة كبيرة هذه المرة. ما المطلوب من هذه العناصر خصوصا وأن الأسماء أسماء جديدة بين 17 والعشرين؟ في هذا الموسم سندخل بصورة استثنائية لأول مرة، لأن هذه التشكيلة الموجودة الآن هي من تستعد لبطولة الأمم الإفريقية للشباب التي ستقام في موريتانيا 2021 إن شاء الله. إذا ستكون فرصة لبناء هذا المنتخب من خلال منتخبات كبيرة في كرة القدم ستكون ممثلة في مختلف القارات، من تواجد البحرين كممثلة لآسيا، بتواجد أيضا إسبانيا كممثلة لأوروبا، إضافة إلى الأرجنتين أمريكا وروسيا. كل هذه الدول تقريبا مشتركة في هذه المجموعة، منتخبات عريقة على مستوى كرة القدم في العالم، مدارس كروية مختلفة. لذلك هذه ستشكل إعداد كبير جدا. وأيضا كما قلت هي بطولة تسويقية في الأساس في المنتخبات للمرة السادسة بالنسبة للمنتخب الوطني سيتواجد في هذه البطولة الصيفية التي تقام في مدينة فالنسيا. كانت هناك أيضا من نتائج هذه البطولة نذكر الحسن علي عبيد في الدوري الإسباني، في النسخة الماضية عبد الله ألافيز، عبد عيدي مبارك في طريقه أيضا للدوري الإسباني. كل هذه الخيارات خرجت من بطولة كوتيف. أمل هذه التشكيلة التي غادر بها بايوبا باتجاه الأراضي الإسبانية على أن تحقق التأهل للدور الثاني، أمر صعب جدا في ظل وجود هذه المنتخبات العريقة التي تمتلك مدارس كروية وأندية عريقة على مستوى كرة قدم، لكنها في الأساس هي بطولة إعدادية لهذا المنتخب الذي أعد معسكر قبل التوجه صوب إسبانيا، معسكر أقيم في السنغال تاهبا لهذا الحدث الودي. لكن الأهم هو أن يقف بايوبا على هذه الأسماء، تقريبا هي أسماء ب 17 سنة 18 سنة، أقل من 20 سنة بسنتين معظم هذه الأسماء. لذلك توضع ضمن المشروع أو استراتيجية اتحاد الكرة في الوصول لكامل الجاهزية في البطولة التي سيتأهل لبطولة مباشرة لبطولة أفريقيا 2021، نظرا إلى أنه سيستضيف البطولة التي ستقام في البلاد بمشاركة 10 منتخبا إفريقيا. نعم أحمد، كما قلت هي بطولة استعدادية لبطولة إفريقيا التي تنظم في موريتانيا 2021. لكن أحمد، هل فقط التحضير أم أن النتائج مطالبة من أبناء المالي بايبا؟ في هذه الفئات العمرية أقل من 17 سنة، أقل من 15 سنة، أقل من 20 سنة، ليست من الفئات المطلوبة في الأصل بالنتائج في كرة القدم. نعم المطلوب هنا الموهبة، الفنيات أن تكون موجودة، بالأساس كرة القدم مطلوبة أيضا بالنتائج، لكن الأهم في كرة القدم هو أن الأداء في هذه الفئات العمرية، لأن هذه المرحلة هي المرحلة الوسط على مستوى التكوين اللاعب
بعد مرحلة الأكاديمية ثم مرورا بأقل من 17 سنة منتخب الناشئين. معظم هذه الأسماء كانت موجودة في منتخب الناشئين قبل أشهر قليلة جدا. لذلك تبقى منظومة تحتاج إلى وقت الاستمرار، تحتاج إلى مدى إلى أهم عوامل كرة القدم الحديثة حتى تكون قادرة على الوصول إلى المبتغى للأندية الأوروبية، ربما من خلال هذه البطولة الكوتيفا الدولية التي خرجت عديد أسماء على مستوى كرة القدم المحلية والعالمية. حتى العالمية راول غونزاليس أكثر من اسم خرج من هذه البطولة. صحيح. بتكامل التوفيق مشاهدينا الكرام لعناصر بايبا المشاركة في بطولة كوتيف هذه السنة، والتي كما قلنا في مدينة فالنسيا. المباراة الافتتاحية لمنتخبنا الوطني ستكون مساء غد بحول الله أمام منتخب البحرين. في الفقرة الثالثة معنا مشاهدينا الكرام في هذه الحلقة قرعة كأس أبطال العرب وبمسماها هذه السنة كأس الملك محمد السادس، سحبت في المغرب قبل يومين، وأوقعت ممثل موريتانيا بطل الدوري نادي FC نواذيبو مع نادي الجيش السوري. مباراة الذهاب بحول الله ستكون من الموقع، وهكذا تشاع بأنها ستكون في مدينة البصرة بالعراق. أحمد، من جديد FC نواذيبو في بطولة العرب، المواجهة الأولى في الدور 32 ستكون الجيش السوري بطل الدوري السوري. هذا اختبار شديد للأندية الوطنية على مستوى المحافل القارية. FC نواذيبو سيعود هذا الموسم بثلاث جبهات: دوري أبطال إفريقيا من خلال بطل الكوت ديفوار، وأيضا من خلال بطل كأس بطولة محمد السادس بطولة العرب من خلال الجيش وكذلك الجيش السوري. فريق الجيش السوري ومن المنتخبات أو الفرق العريقة على مستوى سوريا، تأسس عام 1947 على مستوى البطولة أكثر من مرة، توج 17 مرة بالدوري السوري، رغم أن سوريا تعيش أجواء مختلفة بعيدة عن عالم كرة قدم في فترة السنوات الأخيرة. صحيح. لكن أيضا الجيش السوري متواجد بالدوام في بطولة الأندية الآسيوية، ومتواجد على مستوى الخارطة الكروية العربية، يمتلك من الأسماء التي مثلت منتخب سوريا سواء على المنتخب الأولمبي أو حتى من ضمن تشكيلة منتخب سوريا الأخيرة، كانت تنافس على التأهل، تنافست على التأهل للمونديال الأخير. لذلك لكن FC نواذيبو، اعداد FC نواذيبو لهذه البطوله، هل FC نواذيبو سيجري معسكر خارجي بعد معسكره الحالي على مستوى العاصمه نواكشوط تاهبا للاحداث الكرويه القاريه؟ FC نواذيبو يحمل على عاتقه مسؤوليه تمثيل الانديه الوطنيه، تمثيل كره القدم الوطنيه، العالم الوطني في هذه المحافل القاريه، لان هذه البطوله ربما نشاهد الموسم المقبل زياده الانديه الموريتانيه اذا ما تمكن FC نواذيبو من تقديم اداء كبير في هذا المعترك العربي. ما المطلوب من FC تحديدا خصوصا من هذه الجبهات الثلاثه؟ من خلال FC نواذيبو يمتلك الافضل على مستوى الخارطه المحليه، الافضل على مستوى الدوري المحلي. نجويا موريل يمتلك الخبره، لكن ايضا لابد ان تكون هناك عمليه الاعداد على قيمه الحدث سواء افريقيا او عربيا من خلال معسكرات، مباريات وديه دوليه على نطاق قوة الفريق السوري، على قوة بطل الكوت ديفوار على مستوى دوري أبطال إفريقيا. أن تكون هذه المباريات هي المطلوبة بالأساس. الاختبارات مطلوبة، الفارق ما بين الدوري المحلي تختلف تماما. عندما تغادر الدوري المحلي ستختلف الأجواء، تختلف المنافسة، تختلف قيمة اللاعب، حتى طريقة لعب ستختلف بتاتا. لذلك المطلوب هو الإعداد الكافي لهذا الحدث. الأسماء الموجودة في FC نواذيبو يتفق عليه الجميع على أنها الأفضل محليا، على الشيخ فلاني، بيجيلي، سيدي تودا، يعقوب عثمان، إضافة لبالاي عبد الله جاي، سليمان الجالو، مانغان، طنجي، سكران حميد. كل هذه الأسماء الموجودة في FC نواذيبو هي الأفضل محليا، هي التي تزود المنتخبات الوطنية في الفترة الحالية، لكن أيضا يحتاج إلى ماذا؟ يحتاج إلى مباريات ودية على قدر الحدث. نعم أحمد، لكن ألا ترى معي بأن القرعة كانت رحيمة بFC نواذيبو؟ شاهدنا صدمات قوية خصوصا أندية شمال إفريقيا التي تعودت على إخراج الأندية الموريتانية. هذه الأندية تقريبا هي دربيات العربية على شمال إفريقيا تحديدا، المغربية، الأندية الجزائرية. FC نواذيبو تجنب يعني أندية الشمال الإفريقي. بالفعل هذا أمر مهم جدا، لكن أيضا الجيش السوري ليس من الفرق الضعيفة على الخارطة. لنشاهد الأدوار المنتخب الفرق الأخرى التي تلعب، سواء بطل جزء القمر، بطل السودان، أو بطل حتى بطل جزء القمر بجيبوتي، الفرق التي ستلعب الدور التمهيدي من خلالها مع فريق بورسعيد المصري وبعض
الأندية التي ستلعب الدور التمهيدي. FC نواظيبو هذا الموسم تفادى أيضا الدور التمهيدي، وهذا الشيء يرجع بالأساس إلى تطور المنتخب الوطني الأول وترتيب المنتخب الوطني على مستوى ترتيب العالم، نجح من خلاله في تفادي دور تمهيدي على مستوى الأندية. لكن FC نواظيبو مطالب بتحسين صورة الأندية الوطنية، لأنها تحتاج إلى تحسين، تحتاج إلى إضافة، تحتاج إلى أن تكون هناك تواجد قاري بالدوام للأندية من خلال الأداء على أرض الواقع، وليس من خلال بوابة المنتخبات الوطنية. أن تكون الأندية هي الأخرى قادرة على إعطاء سمعة مختلفة تماما، قادرة على تقديم صورة حسنة عن البطولة الوطنية، عن الفرق الموريتانية. FC نواظيبو خير من يمثل الأندية الوطنية بكل تأكيد، لكن أيضا يحتاج إلى خطوات عملية أكثر مما هو موجود الآن. طبعا مشاهدينا الكرام، نتمنى كامل التوفيق لممثل الوطن نادي FC نواظيبو في بطولة كأس العرب، وكذلك بطولة دوري أبطال إفريقيا، والتي سيواجه كما أسلف زميلي أحمد نادي بطل الدوري الإيفواري نادي الجيش. كامل التوفيق لعناصر نادي FC نواظيبو في هذه الخرجة. الموضوع التالي معنا والفقرة الرابعة هي سوق الانتقالات. أشاع عدد من المواقع والصحف عن قرب انتقال نجم نادي الدفاع الجديد المغربي ونجم المرابطون في الدفاع، الحديث عن بكار نجاي إلى نادي مونبلييه الفرنسي كقيمة. الحديث في الصحف قيمة عالية جدا حدود المليون يورو، وإن كان نادي الدفاع الجديد يطلب أكثر، لكن على الأقل كما يقال بأن بكار نجاي على أعتاب الدوري الفرنسي درجة أولى. بكار نجاي من أبرز ما أنجبت موريتانيا في الفترة الأخيرة، يستحق الدوري الفرنسي. هذه ليست لحد الآن حديث، هي حديث وسائل الإعلام. لم يؤكد الفريق المغربي انتقال بكار نجاي صوب الدوري الفرنسي، لكن بكار نجاي الجميع يتفق على أن بكار نجاي بأداء ثابت مع التشكيلة الوطنية وحتى مع فريقه المغربي باستمرار كبير في العطاء. الموسم الماضي قبل الماضي منذ انتقاله من تفرع زينة باتجاه الدوري المغربي يقدم إضافة كبيرة حتى استقراره 20 سنة مع المنتخب الوطني بالتواجد في التشكيلة الأساسية في بطولة كأس الأمم الأفريقية. أيضا كان ضمن خيارات ثابتة طوال المباريات، وهذا شيء مهم في عالم كرة القدم. أيضا ابتعاد الإصابة هذا أمر في كرة القدم شيء في عمر 20 سنة ينعكس إيجابا على اللاعب، على مستواه، على العروض التي تأتي. بكل تأكيد هذا مبلغ بالنسبة لي ضعيف جدا، لا يقارن بقيمة لاعب 20 سنة يسير بخطى ثابتة في الطريق إلى أكبر الأندية. عروض مونبلييه والحديث احيانا عن بوردو، عن الانديه الفرنسيه، وربما انديه اخرى على الخط تدخل من اسبانيا، لكن في انتظار الفريق المغربي والاخر يحتاج الى مبالغ ماليه قبل اغلاق سوق الميركاتو الموسمي لاستيعاب بعض العناصر وانتداب بعض الخيارات الموجوده لديه. ايضا ستنعكس هي الاخرى على فريق تفريق زينة العوائد الماليه، قد نسبه العوائد الماليه بكل تاكيد ستنعكس على فريق تفريق زينة، بما انه الفريق الذي الشروط في الانتقال اصلا الانتقال كان بداية توقيع العقد مع فريق تفاعل الحسن الجديدي. بكار نجاي وقيمة ثابتة، واعتقد ان الحديث عن دوري الدرجة الاولى الفرنسي بوردو ربما بالنسبة لي اعتقد انه صعب جدا، لكن يحتاج الى خطوة خطوة. هكذا هي كرة قدم، وليس الى ان مباشرة للافضل لن تجد مكان اساسي بسرعة. لذلك في كرة قدم يجب ان تخطو خطوة سليمة افضل مما تخطو بمبالغ كبيرة باتجاه اكبر الاندية، قد تجد نفسك على بنك الاحتياط بدون مشاركة. هذا لن يفيد بكار نجاي في مشوار الاحترافي، ولن يفيد ايضا المنتخب الوطني. بالاساس بكار نجاي يحتاج لماذا؟ الى تشكيلة يجد فيها نفس اساسية في صفوف الفريق، وان يجد من خلالها تطوير نفسه مع الوقت، قادر على ان يجد الافضل على مستوى العالم. صحيح، بالتوفيق لبكار نجاي في العروض. كما قلنا هي حتى الان هي مجرد احاديث في الصحف العالميه عن عروض قدمت من الدوري الفرنسي تحديدا بوردو ومونبلييه، كذلك بعض العروض من اسبانيا. كامل التوفيق لقلب الدفاع المنتخب الوطني بكار نجاي. الحديث الاخر عن متوسط ميدان المنتخب الوطني ادم أبا، حديث مهاجم المنتخب الوطني ادم أبا. احمد ادم أبا كنا نتوقع منه وهو يعني في السن 25 دوري درجة أولى في أوروبا، عروض من إفريقيا تحديدا الجزائر. ادم أبا ما يختلف تماما عن البقية، مزاجي بشكل كبير. ادم أبا غير ثابت على مستوى، من مباراة في القمة ثم بعد ذلك يتراجع، يغيب 10 مباريات يظهر مباراة. أعتقد بأن خيار ادم أبا ربما المنطقة الخليجية أفضل لأدم أبا في الفترة الحالية في الطريقة التي يسير بها. أعتقد بأنه يحتاج إلى الكثير من النضج الكروي من خلال سواء مع ظهوره مع المنتخب
او مع فريق الانديه التي لعب لها في الفتره الاخيره على مستوى تركيا، تراجع في الاداء في المستوى، لكنه يبقى احد افضل لكن في المواهب. المقابل احمد، اسمح لي على المقاطعه، الاصابه لعبت دورها ايضا مع ادم با. هو ما لا خلاف على موهبة أدم با، الكل يعرف بأن أدم يمتلك موهبة كبيرة، لكنه يحتاج إلى أن يلعب للمجموعة أكثر من يلعب له كشخص، وهذه من الأمور السلبيات الموجودة في أدم با. أتمنى أن يجد مكانا في الدوريات العربية في الفترة المقبلة، يجد من خلال المكاسب المادية، ويجد من خلال الاستقرار على مستوى المنطقة الخليجية، من خلال سيجد سنوات طويلة في هذه الدوريات العربية. نعم أحمد، يلعب بشكل كبير للجمهور، وهذا أمر مهم جدا في كرة القدم، لكن ليس بالمنظومة الجماعية في كرة القدم الحديثة. أحمد، هذه العروض وإن صحت حتى لنقل بأنه انتقل إليها، ألا ترى معي بأنها خطوة إلى الوراء؟ هي ليست للوراء، لأنه يلعب في تركيا، في موجود في الدرجة الثانية، موجود على بنك الاحتياط. من الأفضل أن تجد الفريق الذي ستجد مكانك أساسي في هذه التشكيلة. الاستمرارية في كرة القدم، البنك الاحتياط أو الخيارات على بنك الاحتياط، أكبر نجوم في العالم بنك الاحتياط. جاريث بيل أفضل لاعب كان في الدوري الإنجليزي فترة ما، بعد وجود على بنك الاحتياط لم يقدم أي إضافة في كرة القدم. بنك الاحتياط من أكثر السلبيات التي تؤثر على اللاعب بالدوام، على مخزونه، وعلى أيضا عطائه في المباريات. اللاعب يحتاج لماذا؟ يحتاج لمكان يجد في نفسه أساسيا ليقدم الإضافة ليطور من قدراته، وهذا ما أتمنى له سواء في الدوريات العربية أو في الدوريات في أوروبا. نحن أيضا مشاهدينا الكرام نتمنى التوفيق لنجم المنتخب الوطني آدم با في أي وقت، نتمنى له كذلك وافر الصحة، خصوصا وأن الإصابات تعودت هذا اللاعب في الفترة الأخيرة. موضوعنا الأخير مشاهدينا الكرام هو اجتماع رئاسة الاتحادية الموريتانية أحمد وليحيى تحديدا والمكتب التنفيذي وأعضاء الأندية درجة أولى في حفل عشاء أقيم في فندق موريس سانتر. هذا الاجتماع كان من أجل إبداء الآراء في الموسم الكروي 2019-2020، المشاورات وبعض الملاحظات على الموسم الماضي. أحمد، رئيس الاتحادية الموريتانية لكرة القدم السيد أحمد وليحيى اجتمع بالمكتب التنفيذي برؤساء الأندية وبالعصب، كثير من التوصيات وكذلك الملاحظات. أنت من الصحافة التي حضرت لهذا الاجتماع، بماذا خرجتم؟ بخصوص الاجتماع واجتماع تطوير أو وضع خطوات لتطوير الدوري، لإعطاء تغيير على مستوى الدوري، لأن تقريبا نفس الصورة من سنوات. ما نعيش الدوري الوطني هو من أجل تطوير سواء على مستوى الأندية. اجتماع حضر كل الأندية درجة أولى، العصب الرجاوية، من أجل إعطاء الملاحظات، الخطوات التي يجب القيام بها خلال الفترة المقبلة. لكن من وجهة نظري من خلال هذا الأمر يتطلب عامل كبير سواء على الاتحاد الكرة أو على الأندية بدرجة أكبر، لأن لا بد من وجود مؤسسية في هذه الأندية، لا بد من طالب بمؤسسية ووجود إدارة حقيقية على مستوى هذه الأندية. نعم الأندية تحتاج لموارد مالية، تحتاج إلى استثمارات، ولكنها مطالبة بوجود قاعدة في الأصل على أرضية الميدان. لن تقاتل من أجل شيء غير موجود في الأصل، لا بد أن تكون هناك قاعدة صلبة، قاعدة سليمة في الأندية تقاتل من خلالها، تجرح من خلالها، تكافح. لأن تقريبا في الصور في المواسم الماضية هي الصورة مكررة. الدوري ينطلق في التوقيت محدد وينتهي بتوقيت محدد، ليس هناك أي جديد في المواسم الماضية من 2014 تقريبا نفس الدور. عندك أينشتاين كان يقول من الغباء أن تكرر الشيء ذاته بنفس الطريقة وبنفس الخطوات دون تغيير في النتائج، وهذا من الطبيعي أن تتغير النتائج بنفس الخطوات مع كل موسم جديد. لذلك لابد أن تغير من الواقع حتى تنتظر نتائج مغايرة في الموسم المقبل. أبرز الملاحظات أو أبرز المطالب التي تحدثوا عنها سواء رئيس الاتحادية أو رؤساء الأندية في هذا الاجتماع؟ هو المطلوب أو الإيقاف تحسين البطولة الوطنية على مستوى الأندية. يتعلق بالأمر بوجود الماركتينج على مستوى الأندية، الإعلام في هذه الأندية، أن تكون هناك قسم أو لجنة خاصة بكل نادي من أجل الماركتينج، من أجل ترويج النادي، أيضا من خلاله سواء البحث عن شركاء، البحث عن الرعاية، ومن خلالها ستنجح من خلال مطالب أخرى للعصبة الوطنية على إضافة جوائز في الموسم، على خصوص المباراة، وأيضا وجود مؤتمرات صحفية قبل وبعد المباراة. وهذه أمور بكل تأكيد يحتاج البطولة الوطنية. الحديث أيضا عن نقل بعض المباريات على أكبر القنوات العربية. هذه أمور تحتاج للكثير من العمل حتى نجد على أرض الواقع في الموسم الكروي المقبل، لأنه يحتاج إلى الكثير من أجل تغيير صورة البطولة الوطنية لدى العالم ولدى الجمهور الوطني.
أحمد ولي يحيى الإعلامي، أحمد ولي إمام الإعلامي والصحفي الرياضي، شكرا جزيلا لك. الشكر موصول لكم مشاهدينا الكرام، وإلى هنا نأتي على نهاية هذه الحلقة. التقانا بحول الله الأسبوع القادم في نفس التوقيت الساعة 10 مساء الأحد في نفس المكان، شاشة الرياضية. إلى ذلكم اللقاء، أطيب المنى.